بسم الله ما شاء الله. الناس اللي دارت فينا الثقة في مزرعة عبدو هشام وعلمت مالها، ليكم ربي يبارك ما شاء الله. ها ربي يبارك، رزقها في الحفظ والصون. العلف ربي يبارك، ها هو راه محطوط، المال شبعان. ها ربي يبارك خوتي. هاي الزريبة هذه والزريبة هذه ربي يبارك. ها الناس اللي دارت فينا الثقة ولقات الصدق والمصداقية في مزرعة عبدو هشام، ها هو راه ماله، نعلفوه ونتهلاو فيه حتى نجيو نديوه ان شاء الله. والبيع مازال متواصل والخير مازال كاين. ومرحبا بكم خاوتي، المكان toujours رانا في باريكا مع طريق الضيافات. ها ربي يبارك، الحمد لله يا ربي. هذا من الناس كامل خيرت سلعتهم ودارت فينا الثقة. هاي ربي يبارك، رانا متهليين في رزقها، مازالت 24 يوم ولا 23 يوم، رانا متهليين فيه حتى نجيو نديوه ان شاء الله. ربي يبارك ما شاء الله. جماعة باتنا، جماعة توتا، نقاوس، مروانة، كامل جاو ربي يبارك. ها جماعة باريكا الله يبارك ما شاء الله. كاين اللي جاونا جدد السنة وكاين اللي جاو تاع العام اللي فات. ها ربي يبارك، مرحبا بكم خاوتي. انا مخلين لكم فيديو في la page توضيحي لمكان المزرعة، يجيبك direct عندنا. هيا خاوتي، نهاركم زين والسلام عليكم، ومرحبا بكم كامل في مزرعة عبدو هشام في باريكا مع طريق الضيافات. والله يقوي الخير والسلام عليكم ونهاركم زين. هي.